اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد اللهم انت احق من عبد وانصر وانصر من ابتغي واراق من ملك واجود من سئل واوصى من أعطاه من عقار. اللهم انت الحق لا اله الا انت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا أرحم الراحمين اللهم أنت الملك لا شريك لك والفضل لا رد لك كل شيء هالك إلا وجهك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتوسع فتغفر يا أرحم الراحمين عندنا شهيد وعقله حفيد قلت بين النفوس فأخذت بالنواصي قلت بين النفوس فأخذت بالنواصي فأخذت بالنواصي كتبت الآثار ونسخت العجال والقلوب لك مفزية والسر عندك علانية الحلال حل ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفرا احد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه جزى الله عنا محمدا بما افعل ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وقانا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وقانا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وقعنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وآتنا ما بعثنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الأخرة اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلي أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلي أنفسنا تكلنا إلي ضعف وعظم وذنب وخطيئة ربنا ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم اننا ضعفاء فغفر في رضاك ضعفنا وخذ الى الخير بنواصينا واجعل الاسلام منتهى رضائنا اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا هداه مهديين غير ضالين ولا مضلين يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم ان نباصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل صراط الذين نعمت عليهم الجين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل من والسلامة من كل اثم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته يا ارحم الراحمين ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفشته ولا مرضا الا شفيته وعقيته ولا حاجة هي لك رضا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم اذقنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير ونسالك اليسر والمعافاة ونسالك اليسر والمعافاة في الدنيا والاخرة اللهم ات نفوسنا تقواها اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها وانت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهبل به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا اللهم اجعل سارنا على من ظلمنا اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا،, اللهم ارحمنا. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله ما عاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله ما عاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اے اللہ مجھے زندگی کے گناہ خطر کے معاف فرما اللہ اللہ کرنے والا باب اہ اللہ کے سڑک کی معاف کروبیناتھ کے معاف کرے, ایلا, نیر قومنی نیر قومنی نیر کرے مسلمان نار کرے اے اللہ اے اللہ مدر ماں باپ کے معاف کرے تھے اللہ مدر اس کے معاف کر اللہ اللہ

সকল كان আল্লাহ আপনি الله করে দেন হে আল্লাহ পুরো উম্মত কে maaf করে দেন হে আল্লাহ ইমানি जिंदगी الله فرمان

सीब परमानमान ऐं अलाही को ध्यान नसीब परमान দেওয়া ইসলামের উপরে চলা ট্রফিক নসিব পরমান ক্যাহলা আমরা দেওয়া খামাদের উপর চলা ট্রফিক নসিব পরমান হ্যাঁ আমাদের উত্তম আখলাত নসিব পরমান ম্যালা উত্তম আখলাত নসিব পরমান হ্যাঁ লা আমাদের আখলাকি আমাদের থেকে দূর করে দেন হ্যাঁ লা ভালো ভালো ভিতর ভিতর গুণ আমাদেরকে নসিফ করমান লা আমাদের ভিতরে হ্যাঁ ভালো গুণ পায়দা করে দেন এলা খারাপটা তো দোষ আছে আমাদের ভিতর থেকে বাইর করে দেন

اے لمن دشمن فرمان اے لا و امان قائم فرمان مسلمان دس اے اللہ مسلمان دیش کے حفاظت فرمان اے کے حفاظت فرمان الا مسلمان ایمان کے فرمان مسلمان ایمان آمان کے فرمان اے لاہ مسلمان ایمان آمان اخلاق رحت فرمان اے اللہ بس الفت محبت قائم فرمان اتفاق و اتحاد قائم فرمان اے اللہ جھگڑوں کی بد مارا مری ہنانی کے ختم فرمان اے اللہ اخلاص سے دولت نصیب فرمان اے اللہ دنیا کو بھی خود گردی ریا کری کے معاف فرمان اے اللہ دعوت ولا کام کے پورا عالم بند زندہ فرمان اے اللہ پورا امت کے دعوت والا کے روپے مجتمع فرمان

اے اللہ استعمال جنہوں محنت کرسے اے اللہ شبل کے تربدلہ نصیب فرمان اے اللہ اے اللہ اے اللہ عمر و قائم فرمان اے اللہ جناب اگر سے دوار جنہوں بھول سے لیک سے آشا کرسے ترے سمس تجائز حجات کے پورا فرمان پریشان حدر پریشانی کے دور فرمان بیمار کر کے شفائے کاملہ حجرہ نصیب فرمان اے اللہ جناب قرضے اکاسے

প্রথম পর্ব হবে আর আরমিক মাস হিসেবে তেরো থেকে পনেরো রচক তেরো থেকে পনেরো রচক আর দ্বিতীয় হবে সেটা হলো নয় থেকে নয় এগারো নয় থেকে এগারো নয় থেকে এগারোই জানুয়ারি আর